اقعدي. ما تقعدي وانا مسكتك، اقعدي. المهم انت جايبه لي اكل يعني. المهم بتطمني على صحه سلامتك. ما انا جايه من السفر تعبانه تعبانه. والله يا اختي تصدق وتامني بالله، لا انا لا رجلي لا. ما انا قادره امشي عليه. عارفه انت محتاجه ايه؟ محتاجه تستجمي. استجم فين؟ يعني انتوا تبقوا ورايا واستجم؟ لا انت تسافري ولا لوحدك هرتاح لما أموت. لوحدك. انا مش هرتاح لما اموت احسن. تموتي الله اعلم عندك ذنوب ولا ما عندكيش. هترتاحي ما نعرفش هتروحي حتى ما فين. عندي ذنوب ربنا الله يعني هيشيلها بسببكم. انت متاكده؟ اه والله. ما عملناكيش حاجه. ما عملتوليش حاجه. لا. ماشي. المهم هاتي الاكل عشان جعانه. مالك اكلت؟ اه طب هاتي بقى ده اكل انا يعني لوحدي. هاتي. هي شهد مش لا اللي غايب اللي نايم ملوش بيقولوا ايه؟ اللي نايم ملوش بتاع. بس خلاص انا هاكل. تسلم ايدك. جايبه لي ايه؟ كفته ومكرونه وسلطه. يا اختي يا حلوه، يا اختي بطه، يا اختي جميله، يا اختي قطه ايه؟ واللب جايبه لي لب كمان. لا ده ليه؟ ليكي نقعد نقزقز. لا بتاعي. ماشي. مالكيش دعوه بالاساس ولا مش اساس. ماشي.